It's in the stillness of Luxor that I'm going to introduce you to an Egyptian painter who bridges ancient Egyptian art with contemporary perception. We are at Lady of the Sun Guest House, and the name is an interesting coincidence and a great introduction to his work, which showcases female figures that are delicate and grounded with powerful energy, reminiscent of the goddess Isis. علاء أبو الحمد منورة. بنورك. ممكن تقدم نفسك؟ هو مين علاء أبو الحمد؟ علاء أبو الحمد مدرس بكلية الفنون الجميلة الأقصر هنا قسم التصوير، من مواليد محافظة قنا قرية أبو مناع بحري. القرية بتمتاز إنها قرية تحت الجبل زي ما بيقولوا بالصعيدي كده، فكان فيها تراث كتير مصري قديم. كنت بحب الرسم من صغير، كان والدي الله يرحمه كان بيرسم كويس جدا، وكان بيرسم رسومات الحج، فهو كان حببني أكتر في الرسم، وكانت ليا فرصة إن أنا ألتحق بفنون جميلة، مع إن الأول رحت كلية آداب، قعدت سنتين في آداب قسم التاريخ، يمكن ده فادني شوية إن أنا احتكيت بالفن بالتاريخ المصري القديم شوية، وجيت الكلية هنا طلعت على الحضارة. الأقصر بلد عظيمة جدا طبعا، كانت فرصة كبيرة جدا إن أحتك احتكاك مباشر جدا بالفن المصري القديم. أنت أصلاً بترسم ليه؟ لا أنا بحب الرسم، يعني هي أول حاجة أنا كنت شايف والدي وهو بيرسم، كنت بحبه جدا وهو بيطلع على السلم بيرسم على الحيطة، وكانت رسومات الحج دايما مشهورة عندنا في الصعيد، كانت لازم تبقى على البيوت الكبيرة. كنت بحس إنه هو راجل إيديه حلوة، كان بيمسك الطباشيرة والفحماية يرسم بيها حاجات حلوة جدا، هو اللي حببني أكتر حاجة في الرسم. وبعدين وانا صغير لقيت نفسي عندي الملكه دي اني برسم كويس في المدرسه، ابتديت انميها شويه، بس ما دخلت الكليه اكتر، دخلت بقيت بروفيشنال فيها محترف خلاص، ابتديت اتعلم كويس قوي فيها. أوكي. وكانت الكليه فرصه كبيره قوي في الاقصر، هنا كان عندنا اساتذه كويسين جدا. الحمد لله. الكليه كان الدكتور صالح عبد المعطي هو راجل مؤسس الكليه، راجل فنان كبير. كان معانا الدكتور حسن عبد الفتاح، الدكتور محمد عرابي، دول مؤسسين الكليه، وكانوا ناس فنانين كبيره جدا، يعني ربنا يديهم الصحه طبعا. هم اتاحوا لنا الفرصه وعلمونا كويس جدا، وطلعوا مجموعه كويسه جدا من الفنانين في الاقصر، لحد الحمد لله بقينا مدرسه موجوده في الفن المصري الحديث. الحمد لله. الحمد لله. خلينا نكتشف شغلك. اخترت شوية لوحات وهنبدأ بدي. طبعا دي كانت لوحه من معرض كنت عامله في قاعه في الزمالك، اسمها المعرض كان اسمه الجدار الابيض. دي لوحه كانت بتعبر عن الانتظار، كنت دايما بشوف والدتي كانت بتقعد فوق البيت القديم، كان بتقعد فوق البيت القديم، وكان وراها النخله بتاعت جدي، وكانت تنتظر والدي هو جاي من الشغل اخر اليوم. فدايما كنت بحب وانا اشوفها من بعيد. كانت البيوت زمان كانت بيوت صغيره بطوب اللبن، كانت جميله جدا في القريه، للاسف الحاجات دي كلها اتغيرت دلوقتي. فدايما كنت بلاحظ امي تطلع فوق سطح البيت تستنى والدي تشوفه عشان تشوفه جاي من بعيد. الوضع كان حلو جدا يعني. وبعدين فكره الجدار الابيض زي ما قلت، انا كنت بحب اشوف والدي وهو بيرسم على الحيطان، فدايما كان معانا بيت قديم كان لونه ابيض من كتر التلوين عليه. دايما كان في الصعيد بيحب يلونه باللون الجيري الابيض، وبيرسمه كل سنه ويغيره كل سنه، فدايما كنت بدور على رسومات والدي في الحيطان. فدايما كانت البيوت عندنا بتقول كلام، يعني دايما كنت اشوف البيوت في الصعيد بتقول قصه، بتقول يعني قصص طبعا. وزاد البيوت القديمه كان دايما يطلع منها صوت موسيقى، صوت كلام، صوت ضحك، صوت حزن. فكان فكره الجدار نفسه، الجدار دايما هو شاهد على المكان اصلا. صح صح. فدي كانت واحده منهم يعني، من المجموعه بتاعت المعرض. وبالنسبه لك الانتظار حاجه جميله ولا وحشه ولا؟ لا جميله طبعا، جميله. هي بتعبر اكتر عن قيمه الحب نفسه، وقيمه الشخص المنتظر اللي جاي، والفرحه اللقاء. لا انا دايما زي ما قلت كانت مرتبطه الموضوع اكتر بوالدي، لما كان بيرجع بالشغل ويرجع معانا يجيب لنا الحاجه الحلوه واحنا صغيرين، كان بيثير بهجه في البيت. فكان البيت كله كان بيت عيله، مش يعني كان جدي موجود وجدتي، البيت نفسه. وهو كان والدي يعتبر كان وحيد، معهوش اخوات، فكان هو مركز البيت كله. فهو ما كان بيجي من الشغل كان فرح، بيخلي البيت كله فرحان. اوكي خلينا نشوف الشغل التاني. دي برضو لوحه من معرض كنت عامله في القاهره برضو، تحت مسمى حدائق اليارو. حدائق اليارو اللي هي الجنه في المصري القديم. انا شغال على المشروع ده من بعد مشروع التخرج مثلا من حوالي 15 سنه. كان عجبتني قوي، قعدت اقرا في كتاب اللي هو خروج الى النهار، اللي هو كتاب الموتى. الاول كنت فاكره كتاب موتى يعني عادي، بعدين لما قعدت اقرا فيه واطلع عليه لقيت الموضوع كبير جدا. ايوه كبير جدا، فلسفته كبيره جدا، ولحد الان انا شغال عليه برضو. اللوحه دي كنت دايما انا متخيل، يعني دايما تجربتي ذاتيه، دايما بتخيل
ان انا وحبيبتي دايما بنطلع في العالم بتاعنا، حتى تلاقي امم. اللوحه هي ملهاش مكان. انا شايفها عالم بتاعي اللي هي الجنه في وجهه نظري انا الشخصيه. وطبعا هي الجنه كل واحد فينا ليه وجهه نظره فيها، ما هي محدش شافها قبل كده. بس انا دايما متخيل ان انا باخد حبيبتي على الفرس الابيض والفرس الاحمر، يعني بنمشي في الجنه زي ما بيقولوا يعني. والفرس ليه اجنحه طبعا. تفكيري يعني شايف ان هو الجنه ملهاش ارض نمشي عليها اكتر ما هي عالم نجري فيه يعني زي ما بيقولوا ايوه، يعني. واحسن من عربيه اه يعني. طبعا. لا هي الجنه طبعا مفهوم الجنه اصلا يعني دايما مفهوم الجنه هو الخلاص. امم. يعني دايما في كل الثقافات الدينيه في اخره وفي جنه وفي ثواب وعقاب. بس دايما الجنه هي الحياه المنتظره. ايوه. وكان المصري القديم كان شايف ان الحياه الاخره. بالمناسبه احنا قاعدين هنا في الغرب، ودايما انا بحب الغرب جدا لان هو بالنسبه لي طاقه العبور من المشاكل الشرق للغرب. فدايما فيعني الغرب دايما كان مرتبط مع المصري القديم بالحياه الاخره. امم. وفكره الحياه الاخره في المصري القديم لا تنتهي بالموت، بالعكس تبتدي ايوه، يعني مرحله رحله جديده. بعد دخول المقبره. وهي ازاي هو بيعدي وبيتحاسب وبعدين بياخد حبيبته ويخش حدائق اليارو ويقابل اوزوريس. كانت قصه جميله وقصه جميله، دايما بحب بتعجبني امم. فلسفتهم في تناول المواضيع. ايوه. فدايما كنت بحب اعمل مواضيع اهضم الفلسفه بتاعت المصري القديم شويه، وبحاول بشوفها باسلوب انا اللي انا امم. شايفه يعني بشكل معاصر. التناول بيبقى تناول معاصر طبعا. بما اني بتعامل بالوان الزيت والحاجات دي فبيبقى تعامل معاصر يعني تعامل شخصي. بحاول بعمل الموضوع من وجهه نظري الشخصيه. مهم. جميل. جاهز للتالت جاهز لوحه طبعا. باللون الازرق؟ اه طبعا دي كانت برضو من معرض اسمه كان حب الرمان. انا بحب فاكهه الرمان جدا جدا وانا صغير يعني. رمز ايه؟ هو دايما مرتبطه برمز الخير. كانت في الحضارات الرومانيه تقريبا هي كان دم احد الالهه وقعت من السماء من الاولمبياد. اما وقعت على السماء فعملت دمها طلع منه نبات حب الرمان. مم. عندنا في الصعيد مرتبطه بجمال الانثى يعني دايما يقول لك حب الرمان اللون الاحمر بتاع الزهره بتاعتها. فدايما هو من الصفات اللي بيحبوا يصف بها الانثى في مهم. الصعيد عندنا. وانا فاكر بحبها شخصيا يعني بحبها شخصيا. بس كان المعرض كله كان في العالم بتاعي برضو دايما. انا دايما بصور حبيبتي يعني هي حبيبتي هي امي ما شاء وبنتي الله. وزوجتي دايما الثلاثه بحطهم في قالب واحد يعني ما اقدرش اقول لك مين دي ومين دي ومين دي. فدايما بشوف الثلاثه هم الثلاثه واحد. فدايما كنت بحب اعملهم في اللوحه دي. اللوحه دي بالذات كنت متخيل ان هم طايرين برضو في العالم بتاعي اللي هي برضو الجنه. دايما شغلي مرتبط في عالم امم. مش واقعي. الرسومات واقعيه اكتر لكن العالم اللي عايش فيه اللوحه العالم بتاعنا عالم ذاتي بتاعنا وجهه نظري انا للحياه اللي انا شايفها فيها اللوحه. مهم. فكان دول بنتين طايرين اللي هم بنتي وزوجتي بيطيروا في السماء اللي انا متخيلها يعني. واللون الازرق ليه معنى؟ طبعا اللون الازرق هو لون مصري قديم يعني لون امم. مصري قديم انا متربي عليه في الصعيد زي ما قلت لك. الالوان اللي عندنا في الصعيد واللي اتربيت عليها واللي والدي كان بيرسم بيها هي الازرق والابيض واللون الاحمر اللي هو الالوان المصريه الاصليه يعني ايوه. هم ثلاث اربع اكاسيد. هم كانوا بيشتغلوا بيه فدول دايما حتى تلاقيهم في الواني كلها شبه ترابيه. مهم. يعني ودايما فيها اللون الابيض دايما قوي جدا في الواني حتى اذا كان قوي صريح او بيبقى مخلوط ببعض الالوان درجات من الرماديات البيضاء او دايما اللون الابيض موجود. ده بسبب زي ما قلت لك والدي كان ايوه. شغله كله باللون الابيض. اللون الابيض دايما في الصعيد موجود بطريقه كبيره جدا موجود في لبسنا موجود في حياتنا في بيوتنا. لون مهم بالنسبه لي في وبدي ثقافتي. احساس بالحاجه المقدس يعني. اه طبعا هو لون مقدس لون ابيض يعني مثلا في الحضاره المسيحيه مثلا مم. لون دايما العذراء بتلبس لون ابيض. لون النقاء عامه في مصر القديم دايما السيدات كانوا يلبسن الابيض. مم. احنا في الصعيد عندنا برضو اللون الابيض لون مهم جدا. ممتاز. فآخر شغل أنا استغربت شوية مم. عشان مش مش بشوف الحاجات دي كتير قوي. اه دي اللوحه دي هي قديمه شويه. جميلة ما شاء الله. دايما انا كنت بشوف والدتي ووالدي في الاول وانا صغير. كان والدي زي ما قلت لك هو مركز البيت عندنا في الله يرحمهم يعني. وكانت امي كانت بتحبه جدا يعني حتى بعد ما توفى قعدت فتره كبيره جدا هي شايله البيت يعني. مم. فدايما كان بتحكي عنه كتير. فدايما كان هو سند البيت. وبعدين لما اتجوزت في حبيبتي فانا قاعد قدامها دايما. الوقفه عندنا في الصعيد كده دايما يقول لك ليه ظهر عندنا يعني مم. البلدي المثل البلدي شويه. فدايما كنت لوحدي كنت حابب اعملها ان هي تقف قدامي الجسدين داخلين في بعض. انا يعني حاميها
انا ظهرها زي ما بيقولوا كده في المثل الشعبي يعني. تمام. فدي زي ما قلت لك هي كانت تجربه ذاتيه دايما انا بعبر على اللي انا حاسه. لما نركز في لوحاتك أنا لاحظت تفاصيل، مثلا ليه بترسم العيون باللون الغامق قوي؟ انا دايما بحس ان العيون الغامقه اكتر سريه شويه اكتر، يعني مش صريحه جدا. انا مش بحب الصراحه جدا في الموضوع ده. بحس انها عميقه، والعمق بيدي نوع من السحر، نوع من الكلام الكتير اللي مش لازم يتقال. ودي شفتها اكتر في عين نفرتيتي. نفرتيتي طبعا هي مم. العين اللي مش موجوده، انا شايف انها اكثر جمالا من العين الموجوده اصلا يعني وبالذات الظلال اللي عليها. فالحاجات دي اثرت فيها شويه من دراستي للمصري القديم. ماشي. عامة البشر بتاع الإنسان في لوحاتك شبه الخشب شوية. ما هو نوع من الصلابه والقوه شويه يعني. أوكي. انا مثلا زمان كنت بشوف مثلا والدي ووالدتي لما كان هم اكتر ناس مؤثرين فيا في حياتي يعني. اما كانوا بيصوروا زمان في الصور في الصعيد عندنا ايام الكاميرا القديمه دي، كان دايما الناس بتقف كده، بتقف صلبه كده زي جد. التماثيل يعني. فما كنتش فاهم الموضوع، هي الناس بتقف ليه كده. مم. وكنت الموضوع كنا بيضحك عليه مثلا، هي انت واقف متخشب ليه زي ما بيقولوا في المثل يعني. وبعدين لما ابتديت ادرس في المصري القديم واشوف الاوضاع بتاعت التماثيل واوضاع مم. الوقوف بتاعت الملكيه، ليه لا ده هي نفس الوقفه بتاعت الملك والملكه يعني. في معظم التماثيل المصريه الموجوده من الدوله القديمه لحد الدوله الحديثه كلها نفس الوضعيه. هي وضعيه شموخ اكتر منها، ماشي. فالشموخ ده محتاج ثبات مش محتاج حركه. مم. والمصري القديم كان دايما حركته في شغله داخليه وليس خارجيه، مش زي الفن الاغريقي مثلا معتمد على الحركه الخارجيه. لا، الفن المصري دايما الثبات شيء اساسي عنده. وده اكتر حاجه انا بحبها في شغلي، بحب اعملها في شغلي. دايما مواضيع ثابته ما فيهاش حركه كتير. حركه مهم. دايما بقول الحركه داخليه، من خلال الايقاع الحركي في اللوحه، من خلال وضع الموديلات، من خلال الايقاع اللوني، ايقاع الموضوع نفسه، زي انا يعني بحرك في حاجات معينه في مهم. اللوحه. مين الفنانين اللي لحموك في الأول ودلوقتي؟ يعني صراحه زي ما قلت لك انا كان في الاول والاخر، في الاول اول واحد كان والدي الله يرحمه. ده مم. طبعا ده من اكتر الناس حببتني في الموضوع. يعني لما جيت الكليه هنا كان زي ما قلت لحضرتك الاساتذه بتوعتنا كلهم، الدكتور محمد عرابي، الدكتور حسن عبد الفتاح، الدكتور صالح عبد المعطي، برضه ناس اساتذتنا كلهم دول. عشان الثلاثه دول اللي هم اللي علمونا، ما حدش كان بيجي لنا من القاهره يعني. كان دايما هم اللي بداوا فكره بدايه الكليه. مم. وطبعا في القاهره كان الدكتور صبري منصور، ربنا يديله الصحه يا رب. دول اساتذه كبار جدا يعني. ماشي. أنت إزاي بتعرف الفن؟ وقال ممكن هل أي حد يبقى فنان؟ أنا وجهه نظري اي حد في الدنيا يبقى، لان الفن هو نتاج شخصي، وهو يعني إعادة صياغة لواقع معين بطريقة خاصة. يعني أي حد فينا ممكن يشوف واقع معين بيحاول يعيد صياغة ليه. فأي حد متاح إنه يبقى فنان، مفيش أي مشكلة يعني. مم. ودايما بقول إن الفن فيه حرية جامدة. أي نعم، في بعض القواعد اللي هي ما ده إحنا بندرسها في الكلية عندنا زي قواعد أكاديمية، بس ده لا يعني إن الفن منطلق الحرية. أي حد من حقه يعمل أي حاجة، ومن حقه، وأنا مش من حقي إن أنا أرفضها أو أقبلها. وإن الفن تجربة شخصية ذاتية مم. بحتة. وممكن حد يتعلم لنفسه. أكيد طبعا. ده هي زي ما قلت لك اهم حاجه. دايما احنا بنعلم الطلبه بتاعتنا انك انت تكون مقتنع بنفسك، مقتنع بفكرتك. دايما تحاول بقدر الامكان تنميها، وان شاء الله واحده واحده هتيجي الفكره معاك، والموضوع هيتهضم ويبقى ليه ويتبلور، يبقى ليه موضوع ذاتي بتاعك ما فيهوش اي مشاكل، ما فيهوش اي تاثير وتاثر والحاجات دي. يبقى ليك تجربه ذاتيه خاصه بيك. فدي نصيحة كويسة لأي حد عايز يبقى فنان. والله واي حد عايز يبقى فنان يجي الاقصر يعني صراحه. عشان الاقصر هنا لا منبع للفن الإلهام العالمي. يجي اه لوحده طبعا يعني. لو يعني. دورنا مثلا كلمت مثلا والناس كتير جات هنا، جات اتعلمت. مم. لو درسنا في تاريخ الفن الاوروبي هتلاقي لا في فنانين كتير جدا متاثرين بالفن المصري القديم. وانا شايفه من اهم الفنون الحضاريه اللي في العالم كله يعني. وشايف ان الناس كلها هنا بتيجي تستمتع بالمكان في الاقصر. الجو عندنا في الاقصر جو مختلف جدا. رؤية الألوان رؤية صريحة يعني. حتى الحمد لله زي ما قلت لك احنا بقى عندنا مدرسة في للفن مم. الحديث من فنانين الأقصر، بقى مميزين بألوانهم بموضوعاتهم. فالحمد لله عندنا مجموعة فنانين كويسة جدا خارجة من الحمد لله. الأقصر يعني. أنت إيه رأيك في الذكاء الاصطناعي واستخدام الذكاء الاصطناعي في العملية الفنية؟ بص حضرتك، انا من الحوار اللي احنا بنتكلم فيه يعني اتضح ان انا راجل اصولي شويه يعني. اصولي دايما بحب الحاجات الاصوليه اللي ليها اصل. لكن الذكاء الاصطناعي هو موجود وخلاص بقى واقع مفروض علينا يعني. بس انا مش حابه في فكره الفن او في فكره معينه. في بعض يعني في بعض الناس بتدي اوامر للبرنامج بيعمل لها لوحه. انت مم. ايه اللي عملته؟ محترم ليك يعني. انا فين احساسي بالموضوع يعني؟ احنا مثلا
في الكليه مثلا مش بنحب نخلي الطالب يشتغل من صوره، لحد الان بنجيب الموديل ونقعده ويرسم، عشان في بعض العلاقات لازم يبقى مبنيه على الاحساس نفسه. هو انا لما بطلع ارسم النيل ولا اروح الجورنه واحتك بالمصري القديم، ما انا ممكن اجيبه له في كتاب، لا انا عايز يحتك مباشره، لان هو الاحساس ده هو اللي بيولد الاسلوب الفني للشخص وبيعلمه كويس جدا. فانا مش معنى كده ان أنا يعني للاسف انا بشوف بعض النتائج مش راضي عنها صراحه ومش حاببها، لان هو بيطلع بنتائج لوحه هو لا عامل تصميمها ولا حس بيها ولا عمل اي حاجه. انت حاسس انه استخدام الذكاء الاصطناعي هو تجاهل من الاحساس يعني؟ طبعا هو بص ضد الاحساس، مع احترامي ليك يعني، مع احترام لاي حد بيتعامل في الموضوع ده، هو انت بتدي له امر فهو بيعمل لك اللوحه، بكل مقومات العمل الفني. انت فين دورك؟ يعني انت صح. فين دورك؟ هي بص العمل الفني دايما بقول هو نتاج حياه كامله، محدش بيتولد يعمل عمل فني، واي عمل فني صادق هو نتاج تجارب وخبرات احنا عدينا بيها والفنان بيعدي بيها من هو صغير وهو كبير، وتجارب احتمالات الفشل واحتمالات النجاح لحد ما يوصل لصيغه معينه هو راضي عنها. لا الذكاء الاصطناعي بيخلص الموضوع في 3 4 دقايق يعني. انا صراحه انا رافض الموضوع ده في الفن، بالذات في البينتنج بالذات يعني، لانه زي ما قلت لك هو خلاص انا ممكن كاني بستنسخ لوحه لحد مش بتاعتي بس. وانت دلوقتي شغال على ايه؟ عندك معرض جديد ولا؟ انا زي ما قلت لك انا دايما شغال على المشروع بتاعي اللي هو حدائق اللي هو الخروج الى النهار. الكتاب زي ما قلت لك كتاب كبير جدا يعني، كل ما بتطلعي من حاجه بتخش في حاجه، بس اكتر حاجه شغال عليها دلوقتي فكره النبات البردي، النباتات والنباتات اللي على النيل، النبات البردي، الزهور اللي على النيل، يعني بحاول بعمل لها معالجات تشكيليه شويه حديثه، بحاول باخد المعالجات اللي عملها المصري القديم بحاول بعملها بشكل معاصر واعيد صياغتها، فده اللي شغال عليه الفتره دي ان شاء الله. وزورنا معبد كرنك سوا، طبعا. وانت قلت لي حاجة مهمة في طاقة المكان ده. طبعا الكلمه بصي الاقصر كلها طاقه، بس معبد الكرنك او معابد الكرنك يعني دايما انا لما اجي اعمل معرض ولا حاجه لازم بزور الكرنك، بزور المقابر في الغرب، لازم باخد طاقه. المصري القديم انا وجهه نظري يعني ممكن تكون تقبل الصواب او الخطا، انه المصري القديم ما خدش المكان ده خلاص، لا ده هو دارس كويس قوي الطاقه الروحانيه للمكان، وفعلا تخش المكان لا المكان غير عادي، دايما بتطلع بطاقه رهيبه. فكره المعبد نفسه وفكره الاستيعاب بتاعه وفكره اللي هو تصفيه النفس لحد ما توصل لحد قدس الاقداس، بنبدا بالبهو وصاله الاعمده وبعدين المكان بيضيق يضيق لحد ما يوصل لحد قدس الاقداس. ايوه. دي تصفيه نفسيه، ان انا بحاول بفلتر لحد ما هيئ نفسي ان اخش القدس الاقداس. اختيار المكان والكرنك بالذات ومسلتين بتوع حتشبسوت وسنموت والعلاقه اللي بينهم وعلاقه المعبد ورانا هنا بالحتشبسوت، لا مواضيع كبيره جدا. انا كنت عايزة اسألك في مكان معين مفضل ليك في الكرنك؟ طبعا في مكان حلو جدا بقعد فيه في الكرنك، احنا كنا زرناه، اللي هو الجنة بيسموها دايما بنسميها الجنة يعني، لأن هو كان فيها وصف لكل أنواع الطيور المصرية وكل النباتات وكل الحاجات. وطبعا في مكان تاني بحبه في الكرنك هي البحيرة المقدسة، طبعا بحب أقعد على قدامها جامد يعني، لأن بحس فيها طاقة روحانية غير عادية أصلا. فأعتقد المشاهدين عايزين يزوروا المعبد ويشوفوا عملك طبعا. في الحقيقة إن شاء الله. طبعا ينورونا والله في الأقصر، يعني الأقصر دي زي ما قلت لكم من أهم الأماكن السياحية في العالم، وبدعو كل المصريين يعني وغير المصريين يجي يزورونا يعني ويزوروا الكلية عندنا. الكلية بقت كلية كبيرة جدا الحمد لله يعني. وفعلا الأقصر مدينة رائعة لا يعني. نورونا دايما يعني. شكرا يا علاء. شكرا لكم والله، شكرا للسادة المشاهدين كلهم، يا رب تبسطوا.